المغرب ساب وسيبوه ولاد الكلاب. المغرب ساب وسيبوه ولاد الكلاب. هجروا الشباب ودمروا الشياب. ديك النهار دوينا لكم على واحد المستثمر، اجوا تشوفوا الحاله ديالو. دوينا لكم على واحد المستثمر لان لا جبلات عقلتوا على نجاة عتابهم اللي استعملتها الدوله المغربيه، كتقول سوايي بيانفوني مرحبا بكم في بلادكم، باش المستثمرين اللي برا في اوروبا يجيبوا ديك الذخيره هنا والنصابه يدوها لهم. راه ما كاين والو، داك الشيء غير الكذوب. السيد اللي دوينا لكم عليه في المحكمه ديالي من تانوت في شيشاوه، نصاب نصب عليه نصاب في شيشاوه، معروف واحد النصاب في شيشاوه يحميه شي مسؤول قضائي كبير في مراكش، عضو في البلديه ديال شيشاوه، يهز معاه البادج ديال البرلمان، نصب على عباد الله، عدد ديال الضحايا عنده. المحكمه ما كتقدرش دير ليه والو في من تانوت. واش عباد الله الدوله كتشجع المستثمر برا باش يجي يدخل البلاد يستثمر، ملي كيدخل كتعطيه للنصابه ينصبوه. والعدل لكم عليه في شيشاوه باغي يستثمر في بلادو وجاي لبلادو ناشط وفرحان، اليوم راه انهيار عصبي صافي. اليوم 17 شهر 7 2018 سخف في المحكمه ديالي من تانوت. لا حول ولا قوه الا بالله. واش هذا الانسان هذا اللي جاي داير الثقه في بلادو؟ شوفوا هذه الحاله، الناس ديال اوروبا، انا كندوي مع الناس ديال اوروبا. هذيك عوجه السنادر ديال نجاة عتاب اللي كانت كتقول لكم سوايي بيانفوني مرحبا بكم في بلادكم، راه كانت كتقول لكم مرحبا بكم عند النصابه والدياب ديال بلادكم. جيبوا الفلوس هنا يمشوا لكم. هو الدليل، الحجه جاي باغي يستثمر تا ولا مليوح. ها هو الاستثمار، اللي بغى يستثمر في المغرب. هذيك الدوزيم الا شعلتوا الدوزيم دفلوا عليها. الدوزيم زنديقه وكاذبه ونصابه كذلك كتكذب على الشعب المغربي. واتحداكم الدوزيم، الا كنتوا قناه ديال الشعب اللي كيخلصها الشعب، اجوا تصنتوا ديروا روبورتاج على هذا السيد هذا، قولوا ليه علاش دخلتي 40 سنه ديال التعب والشقاء في فرنسا دخلتيها للمغرب وضربها لك نصاب. وهذا النصاب يقولوا كيحميه مسؤول قضائي كبير في مراكش. ها هو السيد مليوح. انا كنقولها لكم الناس ديال اوروبا، الطونسيو حنا راه ما كنكذبوش، اقسم لكم بالله. حنا دابا ولينا مهددين في المغرب، ولينا عايشين في المغرب تحت التهديد، ولاو الدياب هما اللي مسيرين المغرب، واخطبوطات اللي مسيرين المغرب. تخدعنا في بلادنا المغرب. هادشي اللي كنا كنسمعوا في التلفزيون والخطابات ما منوش. ولينا عايشين واحد التسيب لا اول له ولا اخر. هاد الناس راه هربوا الفلوس، باغيين يسيبوا البلاد ويحرقوها ويهاجروا ويخلوا البلاد. اصلا لو كانت عندنا دولة ديمقراطية، لو كانت عندنا العدالة الاجتماعية، لو كانت عندنا المساواة، لو كان عندنا قضاء نزيه، لو كان عندنا قنوات مسؤولة ونزيهة، علاش حنا غنديروا هاد الفيديوهات؟ فين هي الدوزيم؟ فين هي الرباط؟ فين هو وزير العدل؟ فين رئيس النيابة العامة؟ اذا انت واحد ما كاين. علاش حنا المواطن غنبقاو هازين حنا كاميرات؟ انا ما كنصورش انا داك الشيء ديال هذا غيدير الكلوه، هذا بغى يدخل للسبيطار، هذه امراه عندها ارمله بغات تشري بقعه ديال الارض، ونبقاو نديروا داك الشيء ديال جمعوا الفلوس. هذاك الشيء راه غلطه نصابت. انا كنقلب على الناس اللي مظلومين، الناس اللي ظلمتهم الدوله، ظلمتهم العداله، ظلمتهم الاحزاب السياسيه، ظلموهم ناس اخرين، دياب اخرين، مواطنين اخرين اللي ولاو دياب. ومالاش كندويها؟ انا ما كندوي، ما دايرش فيسبوك اولا داير موقع باش نبقى نجمع التبرعات ونبروفيتي في الشعب المغربي. هذاك الشيء غير كذوب. اللي خاصنا ننقلوا للشعب المغربي هو المعاناه الحقيقيه، اللي خاصنا ننقلوا للشعب المغربي هو الحقيقه والواقع، وان بلادكم ما فيها عداله، بلادكم ما فيها قانون، بلادكم ما فيها محاكم، قليلا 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 الا من رحم ربك. ما الاغلبيه فين هما هاد القنوات ديالنا هاد الرباط ودوزيم اللي كيطبلوا وكيلمعوا الصور السياسيه ديال الشفاره، وكيلمعوا الصور ديال الفنانين المخنثين والعاهرات. الدوزيم ولات قناه غير ديال الدعاره، قناه ديال الكذوب. كلشي عرف هاد القناه على حقيقتها. علاش القناه ماشي المواطنين اللي كيخلصوك؟ نقل المعاناه ديال الشعب المغربي. لو كان عندنا مسؤولين وكان عندنا قضاء نزيه وكانت عندنا قنوات كتحس وكتقرب المعاناه ديال المغاربه وكتنقل المعاناه ديال المغاربه، ما غاديش نهز انا البورطابل ديالي ونبقى نصور في هذا الشيء وننقلوا للشعب المغربي. اذا الشعب المغربي اليوم راه انتم في واحد المغرب جديد، واحد المغرب اللي كيقول لكم ان الوطن ليكم والثروات ليهم. الناس اللي كيتحكموا في الدواليب ديال التسيير ديال البلاد راه هما اللي كيديروا مؤامره، راه هما اللي كيديروا الفتنه. هاد الناس هادو كيدبروا شي حاجه ماشي هي هذيك، الله اعلم. هاد الناس واش بغاو يحرقوا المغرب، بغاو يشتتوه طرف طرف ويمشوا يخرجوا فين داروا الفيلات ديالهم وفين خلاو الحسابات البنكيه ديالهم. لهذا خوتي المغاربه تعقلوا تعقلوا تعقلوا.
حنا واقفين امام واحد المنعطف خطير خطير خطير، كيستلزم منا الحكمه والتريث والتقالة والفطنه، ونشوفوا بعين الحكمه باش نتفاداو العواقب ديال هذه المؤامره هذه، نتفاداو العواقب الوخيمه. بلادكم محتاجه لكم، واياكم والتهور، واياكم تسمحوا في الوطن ديالكم وتسمحوا في بلادكم. اليوم كل شيء باعنا، كل شيء تخلى على الشعب، كل شيء باعنا وكل شيء تخلى علينا، ما كاين لا مسؤول ولا كبير ولا تحت ولا فوق ولا تحمص، كاين الله سبحانه وتعالى. والظلم اللي كنعيشوه والظلم اللي كيعيشو الشعب المغربي، جاب فلوس تا ما بقى لقى باش يتعشى، ما لقى ما ياكل، جاي باش يستثمر في بلاد المغرب، بالتالي ما لقى عنده والو. كنا درنا واحد الفيديو وصلناه للمغاربه، الفيديو لقى واحد المتابعه، انتشر على اوسع نطاق. هذاك ديال المستثمر اللي ما بقى عنده التربعه ديالو هو هذا، كنا دوينا عليه. قال لك اسيدي كاين العدل في المغرب، ما كاينش العدل في المغرب يا عباد الله، ما كاينش العدل يا عباد الله. هادو نصابه، كيقول لك القانون لا يحمي المغفلين. هذا القانون لقينا حنا كيحمي النصابه، وهاد الناس مغفلين، فعلا مغفل اللي جايب زباله ديال الفلوس للمغرب وما لقاش الدوله اللي تحميه وتوقف في جنبه. سي عبد الرحمن، والو ما داروا معك في المحكمه؟ كيكذبوا عليا وصافي. دار معايا نجي مع العشرة، جيت من الدار البيضاء، فجرت 3 الفجر وجاي شديت طريق ومن تما حتى 3. في الاخر قال لك كنقول نصاب، قال لك ماشي نصاب هذاك بعتو شريتي معاه، وعرفوه بان باع ليا داكشي ماشي هو هذاك، يعني باينه. شحال تقريبا ديال الفلوس اللي دالك؟ 240 مليون. 240 مليون من غير الاتعاب والطاعه. وشحال من ضحيه داير اللي عنده؟ كاينين الناس اخرين داعيينو. شي 15 ولا 16. قالوا لي كاين واحد المستثمر جا لشيشاوه دار واحد المشروع ديال الطوموبيلات نصب عليه حتى هو، يعني هذا كيخرج تاع الاقتصاد ديال شيشاوه، ولا يعني اي واحد بغى يدير شي مشروع ولا يحرك اليد العامله كيلقى راسو امام النصابه، والنصابه كيحميهم القانون. هذا داير هو كلمته هي اللي كاينه، ما كطيحش. شو المعامله كيعاملوه في المحكمه. مش عيب الله نصاب باش يعتقلوا، قال كيما كاين اللي سي عبد الجليل السكرات يا عبد الجليل ودخل العماله، سير هنايا، دخل البلديه، دخل هنا صافي. وانا كيبيع شرف طوموبيلات، خد شحال من شركه، ماشي 3 ولا 4 اللي كل شيء كيطلع الشركه ويدير بها فايت ويضرب بها الفلوس. خو راه هربان، ولد خوه تا هو داير ليه شركه ودي داكشي ديالو. هو نايب في البلديه؟ هو عضو في البلديه. بلديه فين؟ ديال شيشاوه. سكراتي عبد الجليل عضو في بلديه شيشاوه، ما كيجي كاع حتى كيتخلص وصافي. وكان كيقول لي بان مستثمر، راه كان هو الرئيس ديال المستثمرين هنا، هذا المكتب ديال المستثمرين، راه داكشي باش نصب عليا انا ونصب على ناس اخرين. جابني قال لك انا مستثمر وكذا كذا، وراني. كيقول انت برلماني؟ لا برلماني، بادج ديالو راه عنده ديما في الطوموبيل. ولكن هو ماشي برلماني. كان كينصب عليهم وكيقول لهم انا برلماني. انا برلماني، اللي بخصو شي حاجه موجود، نجيب لك البلان، نجيب لك نبني فيلا، نبني لك هذا، وهذاك الشيء كلشي كذوب. انا سمعت تعاين مع واحد قال لي ما هذاك ما تصوروا مني، انا واقف عندي واحد صحيح اللي واقف معنا. سمعت انا كيقولوا السميه ديالو الحبيب ولا ما عرفتش الحبيب ولا شنو هو، سمعتها سعيد الكلمه اللي سمعت الحبيب، انا ما كنعرفش، انا ما كنعرف لا حبيب. قال لي هذاك الوكيل العام ديال مراكش اللي واقف معاه. دابا الدواء ديالي كليتو على الجوع، اثر عليا، ما قدش 40 سنه سي عبد الرحمن في فرنسا. 40 عام، دابا عندي 61 عام. فقدتي الامل السي؟ فدابا كنخمم باش نرجع بحالي بلادي هي هذيك فرنسا. هادي اش هذا نسولوك كاع واش شدات كريز، واش مرضتي ولا مرضتيش، غادي ديال التحقيق. راه جاب جيتو بزاف كيهضر عليه هو، انا عطيتو التصاور ديال تما ما شدوش مني، هو عطاه الوراق كيتشد منه، يعني هو معاملو معامله مزيان وانا ما عاملنيش مزيان. وراه باين، قالك ما تقولش لي نصاب تثبت عليه شي نصاب. واش صافي شاك سون بروفيزيون، وعندو دي صوابق، وصوابق عندو الضحايا، وقال لك لا ما تابت عليه حتى حاجه. وعلى دوك الناس اللي جاو كلهم مالهم؟ دابا مسكين واحد مسكين ما عنده شيء، يا اخوان 10 دراهم
يعتقلوه. انا كنشوف الدراري مساكن شادينهم مهودين مينوط وهو كيتفلص. علاش هادوك مساكن هادوك راه ما لقاوش الخدمه هادوك. شحال من خدام كان عندهم ما خلصوش. راه واحد بنت كانت خدامه عنده في الشركه ورك عليها ما مسكينه ما قالت والو، قالت ما دات لا ريال لا جوج. واش عباد الله واش هاد ما كاين، واش ما كاين حكام؟ والخا كان وكيل راه غير وكيل فوق منه، ولا كان قاضي راه كاين فوق منه. وخاص هادوك يتكلموا لان هادو غلاظات، هادو خاصهم واحد يكون غليظ. 40 سنه وانا في فرنسا عايش في الديمقراطيه، عايش في لي دروا دلوم، عايش بزاف د الحوايج، كبرت ليا ولادي قداواتني. وانا جيت للمغرب انا كنصحاب في المغرب هكا، المغرب سيفيني المغرب. لا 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 صافي انا نيست منه وما عمرني نبقى مازال دوكا المغرب الا مشيت صحيح ان شاء الله، الا ماشي في حالي ما نبقاش نرجع لهاد البلاد. انا عندي ما دير بها. ولا يعتقلوني هنايا، بعد هذاك ما اعتقلوش، يعتقلوني انا احسن مريض نموت لي مريض بالحبس. كان معكم محمد حمزة الحزين من مدينة شيشاوة، تحياتي لكم.